انت المسؤول عن كل حاجه بتحصل في حياتك، انت المسؤول عن كل حاجه بتحصل في حياتك. ما تقولش اهلي، ما تقولش اصحابي، ما تقولش جامعتي، ما تقولش مدرستي، ما تقولش الظروف. انت المسؤول عن اللي فوق واللي تحت في حياتك. اكيد في مرات الموجه هتبقى اكبر منك، مفهوم، اوكي، قشطه، معاك في كل ده، بس انت دايما اللي معاك الجدافات، انت دايما اللي معاك الجدافات. بس والنبي اوعى تقول فشلوني، اوعى تقول ما دعمونيش، اوعى تقول ما حدش واقف جنبي، عشان زي ما انت ما بتنجح لوحدك ممكن برضه تفشل لوحدك.